أنا كنت أعمل لكم عليها الخرمة مثل ما شاء الله. هاي حط عليها فرش. شوفوا وين انتو هلا. مثلا انا هون عم بحكي، بس هيدا شو؟ عرزال منصوب بالهوا. تخيلوا. الله يستر. اذا بتقشط الخشبة هاشتاج باي فراشي. هون خلوا جوانح الفراشي ينفعوها. يا عن جد هيك وقعدة أرض. طلعوا في ساوند. ثانك يو عن جد على نار اللي بيسطل. هاي طلعوا هيدا كله تحت شجر. منظر هذا اللي بيقولوا طايرين بالهوا. جمال. وقع قد ايه حقها هلا. شوفوا عم ينزلون درجة درجة. بدك تنزلهم حضرتك. لا يا اخي انا هلا بركب جوانحي وبنزل. جوانح فراش. شفت شو بينفعوا؟ هلا بنشوف. يا ريتكم معنا. هلا ما بقى خايف بس عم برجف. لحظة بس افرجيكم تتعيشوا معي المغامرات. يا رب بسم الله الرحمن الرحيم. رقت اتشاهد اذا صار لي شي. شوفوا الزيتون. هلا طلع قدامك. شوفوا الزيتون. يا بسم الله بسم الله بسم الله. ياي هيدا هو الدرس. يا هيدا عنقود عنب. بسم الله. اطفوا. طلع نا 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 نا. حلوة الطبيعة. شوفوا الحامض. هذا يعني الحر. بس غريبة هون الحر ورد. طلعوا عن جد. شوفوا تنزل مثل كأنها وردة. تاكلوا؟ والله سبحان الخالق. زوات الطبيعة. هذا ريحان. عرفتوا شو ريحانة؟ بياكلوه عنا. هيدا فستق حلبي. ايه هيدول اما هيوفوا وفتون بحبوهم. دقانا. في واحد اي واحد انا استحليته. هيدا صح مش عم ينقطع. شدوا شد. كسروا كسر. مش شد كسر. ولا ما عم ما عم ينزل. طب بدي هيدا. جرب بعد مرة. هلا اذا ما انقطع قابع على هيدا هيك اوقع. لا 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 لا. غسله ما حتعمل. ليش هيدا الثاني؟ شي ألف بدي خلص هيدا بكفي. شفنا أحلى الفيو. ومشيت مشيت الطريق طريقي